النهارده يا جماعة هنقدم لكم مشروب وهنعرفكم ازاي تعملوا المشروب ده. المشروب ده مفيد جدا لكل أمراض البرد، سواء كانت برد انفلونزا، سواء كان احتقان في الزور أو ألم في الزور. المشروب ده الميزة اللي فيه ان هو بيبقى ليه تأثير من بداية اول مرة، يعني مش هتشربه 3 4 مرات لما يظهر التأثير بيظهر وبيساعد في العلاج من شرب المشروب ده لأول مرة. يعني مجرد ما تشرب كوباية من المشروب ده على طول بتظهر الآثار بتاعته، بيظهر تحسن جدا في الحالة. عشان نعمل المشروب المفيد جدا في حالات البرد والإنفلونزا، طبعا المشروب مناسب لكل الأعمار، مناسب للأطفال وللكبار. فهنحتاج معلقتين عسل نحل، ويستحسن يكون عسل نحل قطفة أعشاب طبية أو قطفة حبة البركة، لأنه مفيد جدا وبيساعد جدا على المناعة. بنستخدم عود نعناع أخضر، طبعا لو مفيش نعناع أخضر ممكن تستخدموا نعناع ناشف، استخدم عود نعناع أخضر. والنعناع فايدته هنا انه بيعمل كمنعش، وفي نفس الوقت بيساعد على الاسترخاء، وفي نفس الوقت النعناع مفيد جدا لحالات ألم الزور ومنفس، يعني بيساعد على عملية التنفس والاستنشاق. بنستخدم كمان المشروب ده ينسون. طبعا اليانسون انتوا شايفين ان انا مجهزه، غسل اليانسون كويس، لابد ان احنا نغسل اليانسون كويس قبل ما نستخدمه. بنستخدم ليمونة خضراء، والليمونة مفيدة طبعا لأنها فيها فيتامين سي، وفيتامين سي مفيد جدا في الوقاية من الإنفلونزا، وفي نفس الوقت بيساعد على العلاج والشفاء من مرض الإنفلونزا. أول حاجة عشان نعمل المشروب ده هنجيب كوباية مية، اللي هي الكوباية نفس الحجم المشروب اللي احنا هنعمله. هنجيب كوباية مية ونحطها في كنكة زي كده، هنحط عليها اليانسون، طبعا معلقتين كبار ينسون. لابد ان احنا نكون غاسلين اليانسون كويس عشان التخلص من الاتربة. هنقلب اليانسون كويس في الكنكة وهنحطه على النار لحد ما يغلي. بعد طبعا ما غلينا اليانسون بنصفيه مصفاية كده. طبعا يستحسن ان الكوب ما يكونش مليان قوي عشان ندي مساحة لليمون وللعسل. بنحط عود النعناع. بعد كده بنحلي بالعسل قبل ما نحط الليمون، عشان العسل فيه نسبة سكر، والسكر الليمون بيتفاعل مع السكر فبيخليش السكر يدوب كويس. هنضيف العسل للتحلية. طبعا بالنسبة للأطفال اللي أقل من 6 شهور بنحلي بسكر، لأن الأطفال اللي أقل من 6 شهور ما بيتحملوش العسل، أو ما يفضلش إن نديهم عسل قبل ما يكملوا سن 6 شهور. بندوب كويس لحد ما العسل نحس إنه داب كويس. بعد كده بنعصر الليمون عشان نتخلص من البذر. ممكن نعصر الليمون في المصفاية كده. نعصر ليمونة كاملة. بعد كده عشان أول حاجة نطلع البذر، ونرجع روح الليمون
دي روح الليمون، ودي ليها فايدة كبيرة جدا لأن هي الأجزاء اللي في الليمون اللي مشبعة بفيتامين سي. بعد كده هنغطي المشروب بالكامل ونسيبه لمدة 10 دقايق عشان يبرد. هنسيب المشروب لمدة 10 دقايق يبرد. أول حاجة احنا بنسيبه يبرد لأن الناس واخدة فكرة إن المشروبات بتاعة البرد أو للوقاية من الإنفلونزا أو علاج الإنفلونزا المشروبات دي لازم تتشرب سخنة. لا طبعا، هي لازم تتشرب دافية عشان لو اتشربت سخنة بتتعب المعدة. فما نتعودش إن احنا نشرب أي مشروبات سخنة جدا، نشربها دافية عشان ما تتعبش المعدة. الحاجة التانية ان احنا بنسيب المشروب لمدة 10 دقايق وبنغطيه بالطريقة دي عشان البخار اللي طالع منه ما يتبخرش في الهواء او يضيع، لان البخار ده فيه فايدة كبيرة جدا، والبخار ده بياخد كل الفوائد اللي موجودة في النعناع وموجودة في اليانسون وموجودة في الليمون والعسل. فاحنا بنحاول بنغطي الكوب عشان البخار ده يرجع تاني لجوه الكوباية، وبالتالي بنحتفظ بكل الفوائد اللي موجودة في الليمون وفي العسل واليانسون والنعناع. خلاص كده عندنا سيبنا المشروب لمدة 10 دقايق، المشروب أصبح دافي. طبعا بنشرب المشروب ده يستحسن ان احنا نشربه بالليل قبل ما ننام او في الصبح قبل الفطار. المشروب ده الفوائد بتاعته كبيرة جدا. اول حاجة المشروب ده بيساعد على التخلص من الام المعدة. لما الواحد بتكون معدته تعباه، لما بيكون مصاب بالانفلونزا او بالبرد برضه بيحس بألم ومغص في المعدة. فعندنا اليانسون والنعناع بيساعدوا على التخلص من الام المعدة. النعناع وعسل النحل بيساعدوا على التخلص من آلام الزور أو الاحتقان في الزور. عندي الليمون والعسل مفيدين جدا في التخلص من أعراض البرد والإنفلونزا لأنهم غنيين بفيتامين سي. استخدمنا اكتر عسل النحل اللي هو قطفة حبة البركة او الاعشاب الطبية، لان الاعشاب الطبية دي او حبة البركة بتعمل على الوقاية، او هي فيها نسبة كبيرة جدا من المواد اللي بتساعد الجسم على تنشيط المناعة، او بتساعد الجسم على انه يحتفظ بالمناعة ضد الامراض. طبعا بنشرب المشروب ده. اتمنى لكم الشفاء العاجل، وارجو ان انتوا تتابعوا القناة لمزيد من الوصفات ومزيد من المشروبات والاغذية اللي هنعرضها لكم في جزء من القناة بعنوان العلاج بالغذاء والعلاج من الطبيعة. فطبعا تتابعونا في القناة، وعشان توصلكم كل الفيديوهات بتاعتنا هتلاقوا تحت الفيديو فيه زرار احمر مكتوب عليه متابعة القناة او متابعة، هتدوسوا على الزرار وبالتالي اي فيديو جديد هيتضاف للقناة او هينزل هيجيلكوا تنبيه بان احنا اضفنا فيديو جديد. شكرا جدا لانتباهكم، ونتمنى لكم شتاء جميل بدون اي امراض وبدون انفلونزا. شكرا.